السلام عليكم. في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نخدمو مراجعة ان ريفيزيون على البارتي الاولى ديال ماكرو ايكونومي انطلاقا من بعد لي زيكسيرسيس غادي نخدموهم ان شاء الله في هاد الفيديو. دونك غنبداو باكسيرسيس الاولاني كيقول ان ايكونومي سو كاركتيريز بار سي كتساوي 0.95 y دي زائد 100 تي كتساوي 0.2 y زائد 5 et TR transfert est égal à 20. À qui renvoie 0.95 et 100. السؤال الأول كيقول لك شنو كنقولو ولا شنو كنسميو 0.95 et 100. Donc 0.95 renvoie à la proportion marginale à consommer. IMIA renvoie la consommation autonome. بالنسبة اللي مرتبطة ب Y D كنقولوا la proportion marginale à consommer. ومية بوحديتها la consommation autonome. جوج الكيستيون الثاني déterminer l'expression de la consommation finale en fonction des revenus. Déterminer l'expression يعني التعبير ديال consommation finale en fonction des revenus. حنايا عندنا بالنسبة لإكزيرسيس consommation finale ديالنا عندنا مكتوب بداية Y D le revenu disponible يعني la consommation finale هي هادي سي كتساوي 0.95 Y دي زائد 100. دونك انا خاصني نرجع لا كونسوماسيون فينال التعبير ديالها اون فونكسيون دي ريفوني ماشي Y ريفوني ديسپونيبل. ainsi que Y كتساوي Y ناقص T زائد R. هذا العلاقة ديال Y en fonction Y TR. دونك Y شحال كتساوي Y ناقص T غنعوضها بالقيمة ديالها هي 0.2 Y زائد 5 اي ترانسفير هي 20. دونك Y غتساوي لي Y ناقص 0.2 Y ناقص 5 زائد 20. Y كتساوي 0.8 Y زائد 15. واحد ناقص 0.2 هي 0.8 Y ناقص 5 زائد 20 هي زائد 15. دونك غادي نرجعو للتعبير ديال لا كونسوماسيون 0.95 Y دي زائد 100 ونعوض Y دي بالقيمة ديالها. الوغ سي كتساوي 0.95 Y دي زائد 100 نعوضو Y دي بالقيمة ديالها اللي حنا جبرناها. سي عتعطيني كتساوي 0.95 مضروبة في 0.8 Y زائد 15 زائد 100. غنشرو 0.76 Y 0.95 إلا ضربناها في 0.8 تعطيني 0.76 Y زائد 0.95 مضروبة في 15 تعطيني 14.25 زائد 100. دونك l'expression ديال consommation finale en fonction de revenu غادي يخرج لي على شكل سي كتساوي 0.76 Y زائد 114.25. الكيستيون الثالث pour Y كتساوي 1000 y a-t-il un épargne ou un désépargne justifié. إلا كان عندنا Y كتساوي 1000 واش غتكون عندنا épargne إلا كان Y الريفوني 1000 كيساوي 1000 واش غتكون عندنا épargne أو désépargne. دونك كيفاش غادي نخرجو هادي؟ Pour répondre à cette question, calculer le seuil d'épargne. كنحسبو أول حاجة le seuil d'épargne. من إمتى نقدرو نبداو ندخرو؟ ملي كنبغيو نحسبو le seuil d'épargne
يعني ليبارن كيساوي زيرو، دونك كيتبقى لي إكغيك كتساوي سي. حنايا كنعرفو بلي هو الغوفوني كيساوي كونسوماسيون زائد ليبارن، يعني سي زائد اس. دونك ملي كنبغيو نحسبو لو سوي ديبارن كتكون عندنا ليبارن زيرو، دونك إكغيك الغوفوني كيساوي لي لا كونسوماسيون. إكغيك عتساوي لي 0.76 إكغيك زائد 114.25. خاصني نخرج إكغيك، دونك 0.76 إكغيك نديها اتجاه آخر تعطيني إكغيك ناقص 0.76 إكغيك كتساوي لي 114.25. 0.24 إكغيك كتساوي 114.25، دونك إكغيك هو 114.25 على 0.24 اللي غتعطيني 476.04. سي لو سوي ديبارن. شنو كيعني؟ بلي ملي كيكون عندي الغوفوني 476.04 كيكون كيساوي كونسوماسيون. شحال ما زدت فوق 400 فوق هاد الغوفوني 476.04 كنكون كندخر. دونك مادام انا عندي بويسك 1000 اكبر من 476.04 دونك إكغيك كبير من لو سوي ديبارن، le revenu externe le seuil d'épargne, donc on aura un épargne positif. يعني حنايا en situation d'épargne. حيتاش le revenu يعني اللي معطينا 1000 كبير من seuil d'épargne اللي حنايا حسبنا 476.04. هذا كان بالنسبة l'exercice A. Donc nous faisons l'exercice numéro 2. L'exercice الثاني كي عندنا هذا الشكل كيقول une économie avec les caractéristiques suivantes. عندنا كونسوماسيون هي 40 زائد 1 على 2 إكغيك دي، ام 10 زائد 0.2 إكغيك، إي 400 إكس 50 تي 0.2 إكغيك، إي تي آر ترانسفير هي 50. أول حاجة قالك السؤال الأولاني calculer le seuil d'épargne. لو سوي ديبارن كيف ما عملنا في ليكزارسيس اللي قبل منه. لو سوي ديبارن اون سي كو إكغيك كتساوي الكونسوماسيون زائد ليبارن، يعني سي زائد اس. افيك اس ليبارن كيساوي لي زيرو، كتبقى لي الغوفوني اللي هو إكغيك كتساوي سي. إكغيك غتساوي لي سي اللي هي 40 زائد 1 على 2 إكغيك دي. 1 على 2 هي 0.5 و إكغيك دي خصني نعوضها بالقيمة ديالها بدلالة إكغيك اللي هي إكغيك ناقص تي زائد ترانسفير. إكغيك ناقص تي زائد ترانسفير. عوضت إكغيك دي غوفوني ديسپونيبل بالعلاقة ديالو ديال الغوفوني اللي هي إكغيك ناقص تي زائد ترانسفير. دونك إكغيك غتساوي 40 زائد 0.5 مضروبة في إكغيك ناقص تي اللي هي 0.2 إكغيك زائد ترانسفير اللي هي 50. طبعا المعطيات كاملين كيكونوا مكتوبين في ليكزارسيس. كنبقاو نحسبو إكغيك غتساوي 40 زائد 0.5 مضروبة 1 إكغيك ناقص 0.2 إكغيك هي 0.8 إكغيك زائد 50. عننشر غادي نحصل على إكغيك كتساوي لي 40 زائد 0.4 إكغيك 0.5 مضروبة في 0.8 إكغيك اللي هي 0.4 إكغيك زائد 0.5 مضروبة في 50 اللي هي 25. دونك عتعطيني إكغيك كتساوي لي 0.4 إكغيك زائد 65. هادي اللي خرجنا حنايا هي la fonction de consommation en fonction de revenu. نكملو الحساب. إكغيك ندي إكغيك نتجاه آخر غتعطيني إكغيك ناقص 0.4 إكغيك كتساوي 65. 1 إكغيك ناقص 0.4 إكغيك
ما هي إلا 0.6 إيكغيك كتساوي 65. دونك إيكغيك هي 65 على 0.6 اللي هي 108.33. هذا بالنسبة للكيستيون الأولاني. كيستيون الثاني كالكولي لو ريفوني ديكيليبر. لو ريفوني ديكيليبر شنو عندنا؟ أول حاجة ننزلو المعطيات ديالنا كاملين. الكونسوماسيون هي 40 زائد 1 على 2 إكغيك تي ام. حنايا غادي ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نخدموها بدلالة بهاد العلاقة هادي إكغيك كتساوي 1 على 1 ناقص سي صغيرة زائد سي صغيرة مضروبة في تي زائد ام ستي توا مضروبة في سي زيرو ناقص سي صغيرة في تي زيرو زائد سي مضروبة في تي ار زائد اي زائد اكس ناقص ام زيرو. دونك هاد 1 على 1 ناقص سي زيرو زائد سي زيرو مضروبة في تي زيرو في تي صغيرة زائد ام، هذا كيتسمى الملتيبليكاتور. نعوضو القيم 1 على 1 ناقص سي صغيرة. سي صغيرة هي اللي كيكون العدد اللي مضروب في إكغيك دي اللي هي 0.5 اللي هي 1 على 2 0.5 زائد سي صغيرة اللي هي 0.5 العدد اللي كيكون مضروب في الدي هو في إكغيك دي هو سي صغيرة زائد 0.5 مضروبة في التي صغيرة. التي صغيرة هو العدد عاوتاني اللي مضروب في إكغيك اللي هو 0.2. دونك قلنا 1 ناقص سيستيتوا هي 0.5 زائد سيستيتوا 0.5 مضروبة في تي صغيرة اللي هي 0.2 زائد ام صغيرة هو العدد اللي مضروب في إكغيك اللي هي 0.2. هذا مضروب سي زيرو. سي زيرو هو العدد فيكس في العلاقة ديال كونسوماسيون، هو العدد اللي ما مرتبط بتا حاجة كيكون فيكس اللي هو 40 ناقص سي صغيرة هي 0.5 مضروبة في تي زيرو. إلا مشينا للعلاقة ديال تي ما عنديش شي عدد بوحديتو، دونك عندي تي صغيرة مضروبة في إكغيك دونك زيرو زائد سي صغيرة اللي هي 0.5 مضروبة في ترانسفير اللي هي 50 ترانسفير هي 50 زائد اكس اللي هي 400 زائد زائد هي 400 زائد اكس 50 ناقص ام زيرو اللي هي 10. دونك كنحسبو الملتيبليكاتور بوحديتو عيطيني 5 على 4 مضروبة في 505. إكغيك اليكيليبر هو 631.25. هذا كان بالنسبة لكيستيون نيميرو 2. الكيستيون الاخرانية سي اي سيليف à 450 calculer le nouveau revenu d'équilibre. إذا اي ارتفعت من 450 كالكولي يعني حسب الغوفوني جديد انسي كو دلتا إكغيك كتساوي ك في الدلتا اي. الدلتا إكغيك شنو هي إكغيك جديد اللي أنا كنحسبو ناقص إكغيك كتساوي ك اللي هي الملتيبليكاتور اللي حنايا ديجا حسبناها في الكيستيون اللي قبل مضروبة في الدلتا اي. إكغيك بريم إكغيك جديد اللي أنا كنحسبو كتساوي لي ك في الدلتا اي زائد إكغيك. نعوض كلشي بقيمة ديالو 5 على 4 مضروبة ك اللي هو الملتيبليكاتور هو اللي حسبنا 1 على 1 ناقص سي صغيرة زائد سي صغيرة في تي صغيرة زائد ام صغيرة. هذا هو اللي كنسميوه لو ملتيبليكاتور اللي هو ك. القيمة ديالو خرجت هي 5 على 4. الدلتا اي اللي هو اي جديد اللي قالوا لنا ارتفع اللي هي 450 ناقص اللي كان
اللي كان هي 400. دونك 450 إلا نقص من 400 تعطيني هي 50 زائد إكغريد اللي حسبنا في الإكيليبر اللي هي 631.25. دونك الغوفوني جديد هو 693.75. دونك ندوزو لا ديرنيير exercice في هاد الفيديو. Exercice qui يقول une économie présentée par la fonction d'épargne suivante. عطاونا la fonction d'épargne اللي هي S كتساوي 0.65 Y ناقص 2000. question الأول هو déterminer la fonction de consommation. حنا شنو كنعرفو الغوفوني Y كتساوي C زائد S. دونك باش نعرف الكونسوماسيون ما هي الا إكغريد ناقص ليبار ناقص اس. دونك سي عطيني إكغريد ناقص 0.65 إكغريد ناقص 2000. إلا نشرت تيك ناقص عطيني سي كتساوي إكغريد ناقص 0.65 إكغريد اللي هي 0.35 إكغريد زائد 2000. كيسيون تانية pour Y كتساوي 15000 et pour Y كتساوي 25000 déterminer كيسيون تانية كيقول pour Y كتساوي 15000 et pour Y كتساوي 25000 déterminer propension marginale à épargner, propension moyenne à épargner, propension moyenne à consommer et propension moyenne à consommer. هاد الكيسيون غادي نعملوها sous forme d'un tableau. دونك اول حاجه نكتبو Y في حاله 15000 و 25000 الكونسوماسيون ايبارن. الكونسوماسيون كيفاش غادي نعرفوها؟ عندي العلاقه ديال الكونسوماسيون اللي هي 0.35 إكغريد زائد 2000. نعوض فيها في الحاله الاولى نعوض إكغريد ب 15000 غادي تعطيني كونسوماسيون هي 7250 ونرجع نعوض ب 25000 وغتعطيني كونسوماسيون هي 10750. هذه بالنسبه للخانه ديال كونسوماسيون. ليبارن العلاقه ديالها هي 0.65 إكغريد ناقص 2000. نعوضو المره الاولى ب 15000 نعوضو إكغريد ب 15000 ونعرف إبارن شحال ونرجع عاوتاني نعوض ب 25000 ونعرف إبارن شحال. في حالة إكغريد الغوفوني كيساوي 15000 ليبارن هي 7750. وفي حالة الغوفوني 25000 ليبارن هو 14250. دونك دابا خاصنا نعرفو بروبونسيون مارجينال ا كونسومي. بروبونسيون مارجينال ا كونسومي سواء اذا كان إكغريد كيساوي 15000 ولا 25000 هو ديك العدد اللي مرتبط بإكغريد اللي هو 0.35 سواء في حالة دي إكغريد كيساوي 15000 ولا 25000. كذلك بالنسبة لبروبونسيون مارجينال أ إبارني اللي هو ديك العدد اللي مرتبط بإكغريد 0.65 سواء في الحالة 15 إكغريد كتساوي 15000 ولا 25000. دونك كيبقى لي بروبونسيون موين ا كونسومي اي بروبونسيون موين ا إبارني. بالنسبة لإكغريد كتساوي 15000 بروبونسيون موين ا كونسومي هي لا كونسوماسيون مقسومة على إكغريد اللي هي 7250 غادي نقسمها على 15000 غادي تعطيني 0.483. هذه في حالة الغوفوني إلا كان 15000. في حالة الغوفوني إلا كان 25000 نهزو الكونسوماسيون اللي هي 10750 ونقسمها على 25000 غادي تعطيني 0.43. هذه بالنسبة لبروبونسيون موين ا كونسومي.
بالنسبة للبروبونسيون آخر خانة في الجدول هي بروبونسيون موين إيبارني. شنو هي ليبارن مقسومة على الغوفوني. دونك في حالة إكريت كتساوي 15000 غنهوز ليبارن لي كتساوي لي 7750 هي 7750 ونقسمها على الغوفوني 15000 غادي تعطيني 0.516. وبالنسبة ل25000 عاوتاني نهزو ليبارن 14250 ونقسمها على الغوفوني اللي هي 25000 غتعطيني 0.57. كنكونو سالينا الكيسيون الثاني. déterminer le seuil d'épargne. déterminer le seuil d'épargne كيف ما عملنا في دوز اكسرسيس اللي سبقوا كنعملو إكريت كتساوي 6 بحيث ليبارن كتساوي 0. دونك إكريت كتساوي لي سي ليكسبرسيون ديالها هي 0.35 إكريت زائد 2000. دونك إكريت كتساوي 0.35 إكريت زائد 2000. إلا دينا 0.35 إكريت نتيجة أخرى تعطيني إكريت ناقص 0.35 إكريت كتساوي 2000. 1 إكريت ناقص 0.35 إكريت كتساوي 0.65 إكريت كتساوي 2000. دونك إكريت كتساوي ليا 3076.92. هذه بالنسبة للطريقة الأولى. نقدروا نستعملوا طريقة أخرى اللي نعملوا ليبارن كتساوي 0 وننطلقوا من ليبارن اللي هي 0.65 إكريت نعوضوا القيمة ليكسبرسيون ديال ليبارن اللي هي 0.65 إكريت ناقص 2000 كتساوي 0. ديك 2000 نديها نتيجة أخرى تعطيني 0.65 إكريت كتساوي 2000. إذا إكريت كتساوي 2000 مقسوم على 0.65 اللي هي 3076.92. دونك كنكونو سالينا لي 3 اكسرسيس خدمناهم في هذا الفيديو كمراجعة البارتيه الاولى ديال ماكرو ايكونومي إز 2. نتمنى يكون فيديو واضح ومفهوم. كنتمنى لكم التوفيق ونسألكم الدعاء.